السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم، والصلاة والسلام على رسول الله. رجعنا لكم اخوان فيديو جديد مع حمزة معلومات. الى اول مرة كتشاهدني كنتمنى تشترك في القناة وتفعل زر الجرس باش يوصلك اي جديد. اول حاجة الاخوان كنديرو هي كنشكرو الناس على les commentaires الزوينين والناس اللي كيساندونا. ولا بغيتي انت اولا انت يطلع ال commentaire ديالك في la chaîne في الفيديو الجاي، كنتمنى منك تخلي واحد ال commentaire زوين. نتلاقاو ونبداو الفيديو ديالنا. السلام عليكم والصلاة والسلام على رسول الله. رجعنا لكم اخوان فيديو جديد مع حمزة معلومات. اليوم غادي نتكلموا الاخوان على التجارة وغادي نتعرفوا على واحد les produits اللي مشين في المساجد والناس اللي حداهم قيصريات ولا اللي حداهم مارشيات وبغاو يتحركوا في هاد les produits. الاخوان غادي ندوزو كل produit والثمن ديالو وكل produit ومن غادي تقداه، وغادي نشوفوا الاخوان غادي نموتيفيو راسنا. والشعار ديالنا كالعادة راه هو نتحركوا في الحركة بركه. غادي نشوفوا الاخوان هاد البرودويات كل واحد على حد. اول produit الاخوان غادي ندوي به هو هاد les câbles. هاد les câbles راه فيهم هاد الخضر type C وفيهم هاد الاحمر V8. اخوان هاد les produits راه خدامين ديال بصح والثمن ديالهم راه 4 دراهم في الجملة. هادو اللي درتي ليهم 160 ريال راه غادي يتمشاو سواء قدام المساجد، سواء في المقاهي، سواء الا كانت حداك شي جوطية اولا حداك شي قيصرية غادي تمشيو. اخوان ال qualité ديالهم راه مزيانة ماشي خايبة. غادي نشوفوهم. ها الكابل الاخوان كيفاش داير، وها العبار ديالو كيفاش داير. الاخوان الكابل راه لا بأس به. قرب الكاميرا هنا باش يبان. شنو الاخوان، الكابل راه خدام مزيان. اللي خدم على هاد ال produit الاخوان راه غادي يخدم ان شاء الله تعالى. غدير ليه 160 ريال راه غادي تخدم. كيبيعو فيه ب15 درهم صحاب المحلات، واصلين حتى 15 درهم هما. الاخوان هذا ال produit الاول اللي قلنا، هاد les câbles الا خدمتي عليهم غتخدم عليهم مزيان، فيه type C وفيه ال V8. هادو هو ال produit الاول. ال produit الثاني كاينين هاد les زيات الاخوان، تا هما الثمن ديالهم خيالي ما غاديش تصدقوه. فيهم تا هما هاد l'emballage حمر وفيهم l'emballage خضر. donc الوداد والرجاء ديما ديما الديربي خدام. هما الاخوان راه خدامين تا هما مزيان. الناس ديال اللي في البوادي، الناس اللي حدا شي marché جوطيه، ندور بهم في القهاوي، الصراحة خدامين en marche مزيان. produit زوين، الثمن ديالو راه في المتناول. الاخوان الثمن ديال هادو الاخوان دايرين 5 دراهم ونص حتى 6 دراهم في شي بلايص. هما الاخوان هادو راه غدير ليهم 10 دراهم، 160 راه غادي تباعو لك وتبيع quantité، تلعب على ال quantité غادي تخدم ان شاء الله تعالى. produit مزيان. المهم الاخوان هذا هو تاني produit اللي كنشوف. الا خدمتو الاخوان بهذا، درتي ليه 10 دراهم ولا درتي ليه 8 دراهم، بغيتي تصولديه غادي تبيع باذن الله وغادي تصور فيه خبيز. هذا هو ال produit الثاني الاخوان اللي غنشوف. كاين هاد الليغا معروفة، هادي الليغا معروفة الاخوان، هادي كدير 3 دراهم 75. هادي الاخوان راه غتبيعها ب6 دراهم حتى هي. الا بغيتي تدخلها مع هاد les produits غتبيعها ب6 دراهم حتى هي. راه فيها خبيز، تاكل فيها واحد 6 دراهم، غتاكل فيها واحد 2 دراهم و15 فرانك بحال هكاك. راه خير والبركة الا بعتي فيها quantité ولا خلطتيها. المهم هذا produit الاخوان، حنا تنوريكم برودويات، شوف انت اللي جرب وشوف اللي مشي عندك. كاين produit اخوان واحد اخر وهي هاد الطاقية هادي اللي دايرة 6 دراهم. هادي الاخوان اللي دخلتيها حتى هي في. هاد ال réclame ديال 160 غادي تخدم ان شاء الله تعالى، حقاش البرد هذا خدامه. هادي qualité ديالها راه مزيانه. paquet كتجي فيها 10 وقيله، وكيجيو les tailles من الكبير حتى الصغير، كل غدا وتتصغار طاقية. 10 بياسات، كل وحدة وال taille ديالها. هذا ال produit الرابع الاخوان، بعد les زيات و les câbles ولا les gants، كاينه هاد المسبحه، المسبحه الالكترونيه، راه معروفة الاخوان، راه كلشي تيعرفها، خدامه مزيان. الناس ولاو كيستعملوها بزاف، الناس كتستعملها بكثره. غادي تخدم بها في المساجد وتخدم بها في الاسواق وتخدم فيها في المقاهي، غادي تمشي لك باذن الله. الثمن ديالها بالجملة شحال كدير؟ 4 دراهم. وشحال تيبيعو فيها؟ 10 دراهم، 15 درهم، 13 درهم، كل واحد بشحال اللي غيبيع. انت كون تعاون مع الناس، بيعها غير ب8 دراهم ولا ب10 دراهم، سلكاتك وتمشي لك ب10 دراهم، راه غادي تخدم. الاخوان، هاد المسبحة الالكترونية راه خدامة. اللي كيسول كيفاش كتخدم الاخوان، غادي نجربوها. هاد ال bouton الكبيرة كتشعل، هاهي الاخوان كيما كتشوفوا هنا كاين zéro، وهاد الكبيرة تتبقى تزيد، ولا بغيتي تنقص او ترجع للصفر كتورك على هاد الصغيرة، وهي راه كتطفى اوتوماتيك ملي ما كتبقاش خدامة راه كتطفى. donc هذا الاخوان هذا produit مربوح للناس اللي باغا تتحرك. الشعار ديالنا نتحركو، في الحركة بركة. وهادو الاخوان راه كاين فيهم جميع الالوان، اللون اللي بغيتي غادي تلقاه فيه ان شاء الله، وتختار اللون اللي بغيتي. ما كيتباعوش هما، ما كيتباعوش paquet ولا كيتباعو colis ولا هذا، غتاخد quantité اللي بغيتي، 4 دراهم pièce. وكاين الاخوان واحد ال produit الصراحة اللي عجبني بزاف وعجبني الثمن ديالو الاخوان، واللي بغى يخدم فيه غياكل فيه خبيز، اللي هي هاد الساعة هادي. هاد الساعة هادي الاخوان الثمن ديالها راه ما غاديش تخيلوه. شوف الساعه، اللهم بارك، ديال الاطفال، وكيجي معاه واحد ال nounours هنا الا كان كاين بنات وكاين ولاد. donc الصراحة الاخوان راه tactile هنا، ساعة الكترونية خطيرة مليحة الاخوان، اللهم بارك. الصمت ديالها زوينة، قاصحة، مليحة الاخوان. الثمن ديالها ديال الاخوان 8 دراهم في الجملة. ايه، 8 دراهم. هادي اللي درت ليها 15 درهم في شي سوق ولا في شي جوطية مروجة ولا شي قصارية مروجة، اكيد غتاكل فيها خبيز ان شاء الله تعالى. produit هذا الاخوان اللي بغى يخدم عليه الصراحة راه ما غاديش يندمو. produit زوين، مكانة الكترونية الصراحة مزيانة، كتخدم بالبصمة ماشي ب tactile، ماشي بال bouton عفوا. هادي راه tactile، فيها الشهر والنهار وفيها الساعة. نتوما الاخوان هذا الساعة، هذا الشهر، النهار. صراحة ساعة الا خدمتي عليها او الا خدمتي في هاد ال produit كون على يقين بانك غتاكل فيه خبيز. وكاينين هاد les nounours هادو على حساب، كيكونوا ديال البنات وكيكونوا ديال الولاد. كتكون paquet فيها شي 12 بياسة مخلطة، لوان مخلطين. donc الاخوان هذه هي حصيلة ديال اليوم. والناس اللي بغات تواصل معايا ولا بغات، الناس اللي بعيدة وبغات تقدى السلعة، تقداو لها السلعة ان شاء الله تعالى وصيفطوها ليها. والناس اللي تتسول على هاد السلعة فين كاينة، راه bien sûr كاينة في كازا، في درب عمر وفي كراج علال. واي واحد بغى يهبط، المهم اخوان في ال week-end، الحد راه ما كيكونش درب عمر، السبت كان بغى يهبط شي واحد وبغاني نتعاون معاه نوريه وهذا، مرحبا، ماشي مشكل. الا كنت انا تمايا هابط كنتقدى، راه غادي نوريك كيفاش تاخد هاد les produits وتوكلوا على الله الاخوان. اي واحد بغى يدير شي حاجة يتوكل على الله، وشعارنا كالعادة نتحركوا في الحركة بركه. وما تنساوش الاخوان تابوناو معنا في القناة وتبارطاجيو الفيديو على الناس اللي كتبغيهم والناس اللي باغا تموتيفيهم باش ينوضوا يبيعوا ويشريو ونوضوا يتحركوا. بركة ما نبقاو نتشكاو من الوقت، ما كاين ما يدار، ما كاين ما يدار، عطا الله ما يدار الاخوان. شوية راس المال، هاد ال pièce اللي وريتك دابا راه راس المال قليل، غادي تبدا ان شاء الله تعالى 300 درهم، 400 درهم، 500 درهم غادي تبدا ليك. غير توكل على الله. وتلاقاو الاخوان في فيديو جديد. كان معكم حمزة مدوي من قناة حمزة معلومات. السلام عليكم ورحمة الله.